are thrown by courage burn hope all free. At times when dreams so long the night got fresh as we burn they love we know must be. بعد ما اقدر اكمل، هذا اللحن كلش قهرني. علاوي، بدله بدله، طفي وقفه. ايه، عاشت ايدك. شغلنا دقه وارقص، يعني اغنية على ذوقك. اريد ارقص، ضايج شويه. ايش بيك علاء؟ يا يمه. ايش بيك؟ ده في اغنيه. اي، مو صوتك شجن، يعني قهر ولا قهر. لا حبيبي، لا، ده اغني انا معود، شنو السالفه؟ يلا يلا، راح احط الاغاني، يلا. إيه، يلا، مسحت دموعي، يلا. وانت انقهرت على الاغنيه؟ قهرتني وصوتك كلش موتني. شكرا شكرا حبيبي. صوتك. صوتي لك حبيبي، يلا طلعنا اغاني. يلا خلينا نرقص. يلا. هلا لك، هاي مضبوطة هالنودي. اسمع حبيبي، اسمع. يلا. ايه. ارقص، ايه، اها. هلا. هلا، ارقص عدل ولك. يلا، انا راح اسجد وياك، يلا، اها. على كيفك بنفسك مطي علاوي، على كيفك حبيبي. هوب. اضحك لك. اها. يوب. بابا، بس قوم قوم. يا. قوم ارقص، وين؟ يلا. اصعد على الاستديو، اصعد. يلا، اصعد. صعد. اصعد. إيه، حلو. اقول لك موبايلي جاي يدق، يمكن موبايلي يدق. اوه، اقول لك هذا عمر. جاوب. ها شيرين، اجاوب ولا لا؟ خليني اسوي صامت. جاوب، لا، جاوب جاوب يا معود، خاف فيك شو شيء. ولا جاوب ولا لا؟ جاوب يا معود، ايش بيك؟ يا معود، هذول ما يطلع وراهم شيء حاول. يا اخي ما يخالف. يلا خوش، خليني راح اجاوب، يلا. يلا. حبيبي عمر، شلونك حياتي؟ هلو هنودي، شلون اخوي؟ والله الحمد لله، انت شلونك؟ انا الحمد لله تمام. ايه، ان شاء الله باكر جاي تقريبا ب9. اقول لك هذا علاوي قام ينيش. شنو؟ قايم ينيج. علاوي؟ علاوي. تجي العلاوي؟ جاي اقول لك علاوي ينيج يا معود، علاوي ينيج. لا والله؟ اي والله العظيم. يلا يلا، باكر اني جاي، اذا ما انعل والديكم بالنعال اقتلكم. انا ايش علي؟ يلا، ان شاء الله انا باكر ب9 يعني يمكم. يلا ان شاء الله، بس انا ايش علي؟ اي، ب9 جايكم، انعل انيش خواتكم اثنيناتكم انت ويلي. ليش؟ واحد قام يحكي لي اجنبي ما ادري شنو، والثاني قام ينيج ما ادري شنو. خوش خوش، يصير خير ان شاء الله. يلا، باكر ب10 انا يمكم، طالع منا فد ب9، اوصل لكم ب10. ان شاء الله، ان شاء الله. يلا يلا، bye bye حبيبي، bye. حياتي حياتي حياتي. اه، راح. اي، راح. هاي هسه قدرت هنودي؟ والله ايش من هسه دريت، إيه. لك يابا، انا ادري من الفرحه، علاوي قام ينيج وعمر قام يحكي انجليزي، ما يحكي عربي، لو يحكي الماني، نفس اللغه مالته. لك يابا، حكى عربي هسه. اي، يجوز يخاف منك حكي عربي هسه، لو تموت ما يحكي عربي هو. باكر انا هيك خواتهم. اي، يمكن صار في حاله نفسيه هيك يعني. اي، انت بقى تروح ليش خواتهم، بس انا ما ماشي، أنا ماشي. ما اتحمل. لا تبكي علاوي، لا تبكي. شلون راح افارقك ما ادري. علاوي، ما انا همي كسر قلبي عليك، والله ظل ابكي. لا تبكي علاوي. ما اقدر. انا راح ابكي وياك. ما اقدر انودي يلا. على يلا. فراقك. خلينا نعزل. يلا ماشي. يلا، راح ارجع البيت ان شاء الله، باكر ب9 انا طالع. اي، تجون انت وحسين تودعوني وجماعتنا تودعوني بالمطار. جايين جايين، يلا. يلا يلا، ب9، ب8:30 انت يمي بالباب حتى نروح بالسيارة ونتجه للمطار. يلا خوش. يلا يلا. يلا. يلا، عزل عزل. ماشي ماشي، روح طلعك، روح، يلا، انا راح اعزل وارجع لك البيت. المهم، يعني صار البكي الصبحية أنا وعلى صديقي وأصدقائي، وثاني يوم اتجهنا، يعني اتجهت لألمانيا لوحدي وخابرت صديقي إلي، بس فاجأني بموضوع. يعني أنا كنت أحكي وياه وأنا كنت قاعد بالطيارة وأحكي وياه، وفاجأني بشي، يعني بالموبايل سمعت في شيء من عنده وعرفت أنه صحيح شو مسوي. راح أشوفكم شو مسوي، يعني راح مسجل المكالمة وراح أسمعكم إياها أنا وإلي صديقي، مو حبيبي، كس أخته. ألو. الو. إيلي حبيبي. حبيبي أبو لك جايكم. هنودة. انا اليوم جايكم. يا هلا بيك، يا هلا. شلونك؟ اخ جون. أنت وين؟ اخ جون جون، انا كيف بدي ادري يا ما ولد، انا شو تسوي؟ بالمانيا. لا لا، ماكو شيء، ما اسوي شيء. لك انت صدق لما قال عليك عمر يا زمال، هاي انت ايش صرت؟ اي شويه. لا يا طايح الحظ يا اغبر. هاي ايش بيك؟ ايش تسوي؟ عليك، يلا سد الموبايل، يلا ولي. ليش؟ سد الموبايل. ليش؟ مثل ما سمعتوا شباب، المهم هذا الجزء الاول. الجزء الثاني راح يصير انه من التقيت بيهم وسوينا حفلة، واكو هم شيء صار يعني ويا عمر ويا علاوي يعني وايليا، صار فد اشياء يعني ما عجبتني. اول شيء لزمتهم بالنعال وقتلتهم، بعدين اتجهنا سوينا حفلة، يعني ورا الحفلة هم يعني صارت اشياء حلوة، ان شاء الله راح تستمتعون بها بالجزء الثاني. وشكرا على انتظاركم يعني، يلا bye bye.